في مثل يا جماعة ما يقول إن قلت خليك قد القول، يعني خليك ذكر. إن قلت خليك قد القول، يعني خليك راجل. معظم الناس اللي الواحد شايفها على الفيسبوك أقسم بالله العلي العظيم معظمهم أو يمكن 3/4 اللي بيقول لك اعمل مقاطعة للسلع، والله أول واحد هو بيروح يجيب السلع. اللي بيقول لك اعمل مقاطعة ده أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم؟ يعني سبحان الله، أنا مش عارف ايه ده. أنت ما تتكلم وعامل برم وعامل فيها اسمها ده على الفيسبوك من ورا الشاشة، ومش اما تعمل اللي انت بتقوله يبقى ملوش لازمة. ما تطلعش توعظ الناس وانت مش اما تعمل الحاجة دي. هتقول الكلمة نفذها، خليك راجل وقد كلمتك واعملها. انما مش تطلع تديني مواعظ وانت اساسا لما تروح تجيب السلعة دي تقعد تقول لي اعمل مقاطعة وانت مش اما تقاطع. ابدأ انت الاول، انت اللي تبدأ الاول والناس هتعمل زيك. يا ريت الناس تعمل مقاطعة لأي سلعة غالية عشان التجار وجشع التجار واللي بنشوفه في الأسواق. بصراحة يعني الوضع زاد عن حده. يا ريت طالما مفيش رقابة أو مفيش اتجاه من الجهات اللي هي المختصة على التجار مش شغالين كويس، انت قاطع اي سلعة شايفها غالية، شايف السلعة بالنسبة لك غالية وكتيرة في السوق، قطعها. والتاجر غصب عن بوزه هيتكسر بوزه ويرجع. تمام. يا ريت ما نقعدش نتفلسف على بعض ونقعد نضحك على بعض ونقعد نكذب على بعض. احنا بنتفرج على بعض بس للأسف الشديد، وبنشوف بعض احنا بنعمل ايه وهنقتل على الفشخرة والكذب، انما على ارض الواقع مش اما ننفذ شيء. انا بتكلم معاكم في الواقع على فكرة، انا مش اما انافق حد ولا اما اكذب على حد، انا بقول اللي حاصل. واللي عاوز يزعل نهر النيل شرقية ولا غربية يروح يشرب منه، لان انا الحمد لله رب العالمين صباعي مش تحت درس حد، وبقول اللي شايفه وبقول اللي حاصل. فما تطلعش انت تديني نصايح وانت مش هتعمل بيها. اللي هيدي نصايح يعمل بيها. مقاطعة لجميع السلع الغالية عشان جشع التجار. وحسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل في كل تاجر بيرفع السلعة على المواطن وبينهب وبياكل في دم الغلابة. ربنا ينتقم منه، والفلوس اللي بيكسبها يصرفها على المرض، يصرفها على المرض. حسبي الله ونعم الوكيل. لان فعلا 3/4 التجار مش حاسين بآلام الناس، مش حاسين فعلا بآلام الناس. الناس مش لاقيه الاكل. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. وحسبي الله ونعم الوكيل في كل واحد اما يقول حاجه مش يعملها. هتقول الحاجه اعملها، انت مش هتموت من الجوع. اخواتنا المسيحيين بيصوموا 55 يوم عن اي حاجه فيها روح، يعني سمك، لحمه، فراخ، بص اي حاجه فيها روح الناس دي بتصوم عنها. انت طالع توعظني وطالع تتفلسف علي وطالع تتكلم على الفيس وانت مش اما تعمل الحاجه ديات. يبقى بلاش نقول نقاطع وما نقاطعش واحنا مش اما نعملها. راجل وذكر واسد وقد الكلمه نفذها يا حبيبي، ما تطلعش تتفلسف علي. يا ريت نقاطع اي سلعه غاليه عشان خاطر جشع التجار اللي ينتقم منهم ربنا. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم النائب المنتظر شيبة عبد العال.